السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح اصورلكم vlog، رايح البيت صاحبي عازمني، يعني مو عزيمة، هيج صباحية، بعد توني قاعد الصبح. خل اصور لكم المنظر اللي قدامي. شوف المنظر، باردة ثلج. المهم هسه رايح، وصلت راس الشارع تقريبا، هسه وصلت. علاوي، لك غير باردة هاي يا اخي، اطراف رجلي هيك تجمدن، الاطراف. شباب يوم عازم عبوري. يا الله. عازمين على اكل. طبعا ما يرضى يطلع بالتصوير، بس خل اشوفكم الجو قدامي، منظر هيجي، بس شوف لي المنظر. مستحيل، شنو هاي يا عمي، شنو هاي؟ طبعا شباب اليوم عازم حمود. والله ايش عازمنا تجيب؟ عازمنا. والله ريوق، يلا خلينا نتريق. طبعا شباب ما قلت لكم انا ما متريق، يعني قلت لكم الصبح، شوفوا وجهي توني قاعد، ما متريق ابد، توني قعدت. قال لي عازمك لا ريوق. المهم اصير دادي مال ابو جنة. نلبس هذا حتى شنو يا علاوي؟ شنو رايك بقناتي؟ والله حلوة. يعني ايش قد تقيمها؟ 10. والله؟ روح هناك الشباب حمودي تعال. خليني اطلعك بالتصوير. طلع معي. ما يرضى يطلع بالتصوير. دخلناك كذا استدعوك. اخذكم جولة سياحية بالمنطقة ما دام الجو حلو. طبعا اليوم ليلة ورا السنة، كل عام وانتم بخير. هسه خلنا ناكل. بسم الله. طبعا قريبا راح اجيب لكم ضيف للبودكاست. انا اليوم غايب وعلاوي همينه غايب، غايبين ما بينا حيل. هي مبينه خميس عطله مال راس السنه، جمعه وسبت عطله، هن بين 3 ايام، الاربعاء ما عنده شيء، يعني اهل ما يغيب، بس ما عندك. هسه شوي طلعت الشمس. هسه شوي صار الجو دافي، شوف الشمس طلعت. طيب هذا. صارت شوي قوية. نريد شمس حتى ندفش السالفة. وهسه خلصت العزيمة، وهسه راح اروح اصور لكم من اروح عمي. شنو كانت جاي مذكر حمودي؟ ايه. تعرف شنو العزيمة الجاي؟ ما تقول لي؟ لا شفتك خبصت نبي؟ عازمني عتاك عمها. ذاك. اليوم الشمس صارت هيجي. اصور لكم. عم شنو هاي؟ يلا علاوي في امان الله. خلينا نروح نتمشي نسوي لكم ننهي المقطع حتى تصعدون الفيديو وننزل لكم فلوقات ثانية. واخرجك من الكاميرا، ننزل لكم فلوقات ثانية حلوة، مو شلون ما كان هيجي، لا. طبعا اليوم انا صارف على المقطع، جبت لكم كاميرا اصلية من هاي الزينة، هيج اقطع.